ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد أيها المسلمون، إن من علامات التوفيق والفلاح أن ينشغل الإنسان بنفسه وبعيبه عن عيوب الناس. نعم، إن من أعظم علامات التوفيق والسعادة أن ينشغل الإنسان بعيبه عن عيوب الناس. لماذا كان هذا من علامات التوفيق؟ أولا، لأن من انشغل بعيب نفسه وبإصلاح نفسه فإنه سوف يصلح نفسه ويعالج عيبه. والمسلم مطالب بأن يسعى في تزكية نفسه وأن يترقى ويتقدم في عبادة الله تبارك وتعالى، كما قال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. ثانيا، لأن من انشغل بعيب نفسه وعرف نفسه ناقصة وفيه عيوب فإنه لا يمكن أن يتجرأ ويتكلم في عيوب الناس. لا يمكن أن يجلس جلسات طويلة عن الكثيرة ويتكلم في فلان وفلان، فلان صالح فلان غير صالح، فلان فيه كذا وفلان فيه كذا. لا يمكن أن يفعل ذلك لأنه مشغول بعيب نفسه وبإصلاح نفسه. قيل لربيع: ما نراك تعيب أحدا؟ فقال: لست عن نفسي راضيا فأتفرغ لذنب الناس. وقال أبو بكر بن عبد الرحمن: لا يلهينك الناس عن ذات نفسك فإن الأمر يخلص إليك دونهم ولا تقطع نهارك بكيت وكيت فإنه محفوظ عليك ما قلت. وقال الإمام مالك: أدركت بهذه البلدة يعني المدينة أقواما ليس لهم عيوب فآبوا الناس فصارت لهم عيوب، وأدركت بهذه البلدة أقواما كانت لهم عيوب فسكتوا عن عيوب الناس فنسيت عيوبهم. أيها المسلمون، ومن شغل أحد بالناس وفي عيوبهم إلا خذل وخرب التوفيق. ثالثا، أن من انشغل بعيب نفسه فإن هذا دليل على محاسبته لنفسه. ومن المعلوم أن من حاسب ربح، وقد أمر الله بمحاسبة النفس كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وقال عمر: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوها قبل أن تنزلوا. وقال الحسن البصري: المؤمن في الدنيا كالأسير يسعى في فقاء نفسه من النار. وقال بعض السلف: نحن قوم المساكين لولا ستر الله لابتزحنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله.